Bon c'est bon شيخ، bon بسم الله. والصلاة والسلام. بلطرش منير. منير وش كنت؟ بلطرش منير، مدرب المساعد لمولودية قسنطينة. شيخ، اليوم يعني نقولوا انه عاودتوا وليتوا في النتيجة بعد ما كنتوا هدف مقابل صفر. لو تحدثنا. الله السلام على سيدنا رسول الله. اولا الحمد لله، الشكر لله عز وجل على هذا التوفيق، التوفيق اللي ما جاش يعني بالسهل، التوفيق اللي عملنا له خلال عده اسابيع. كما يلاحظ الخاص والعام انه قاعدين نحققوا في نتائج ايجابية بعد تحقيق نقطة على ارضنا، يعني c'était un accident de parcours ضد فريق تلاغمه، وين خرجنا حصدنا النقاط الثلاث في المقرن. اليوم يعني بطريقة هستيريه ضد فريق شباب جيجل اللي نعتبره من احسن الفرق في la nationale 2. انا نقول الحمد لله، ثلاث نقاط تريحنا، ما نقولوش نهائيا لانه مازال 12 نقطة في en jeu، mais على الاقل راح نكونوا مستريحين يعني في تحضير المباريات القادمة ان شاء الله. بالنسبة للمباراة كانت يعني مباراة ضد فريق جيد جدا، يعني فريق اللي يمتاز يعني بلاعبين يمتازوا بفرديات عاليه، يعني برافو. احنا صبرنا حتى الى نهاية المباراة قبل 10 دقائق من النهاية وين قدرنا نعدلوا النتيجه. ما يخفاش على الخاص والعام انه غيرنا طريقه اللعب من طريقه الاستحواذ والتقدم في المساحات الى طريقه يعني المباشرة واستغلال la zone 13 et 15، ونحاولوا كيف نخلصوا الهجمه. الحمد لله في اخر المباراة، في اخر اللقاء، 10 دقائق قدرنا نسجلوا هدفين، ولكن لهنا نلاحظوا انه الهدفين يعني ما نقولوش يعني هذا فضل الله بعد التغييرات الايجابية اللي قمنا بهم، لاعبين شبان، لاعبين من فريق يعني الرديف اللي يقدروا يحققوا هذه النتيجة يعني بتسجيلهم الهدفين، يعني اقل ما نقدروا نقولوا عليهم انهم هدفين très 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 précieux. Bravo à tout le monde، نشكر كل من ساهم في تحقيق هذه النتيجة الايجابية، سواء كان لاعبين، اداره، مدربين، طاقم فني، طاقم اداري. والشكر un grand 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 remerciement les supporters، beaucoup plus je dis je redis aux supporters اللي ما تخلوا علينا في حتى لحظة من اللحظات، حتى اللحظات اللي كنا فيها يعني في مازق. نقولوا الحمد لله والقادم افضل باذن.